مقارنة بين 3 ألعاب عندهم أكثر مطورين للانخراط. ثلاثي الموت، لو أنت تحب واحدة من هذه الألعاب معناها الله يعينك، لأن عندك صبر كبير جدا زينا، لأني أنا أصلا لعبت الألعاب الثلاثة ومجربهم ومحتوى على جو امتداد زي ما تعرفوا. ثلاثي الموت هذا الشكل مكتب موظفين بهذا الشكل، مكتب مهجور مصدي معبي عناكب، ما تتوقعش إنه مطور اللعبة بينظفه ويهديه ربي باش إنه ينزل لعبة وينقذ لعبته الميتة. فهذا الفيديو بنقارن الالعاب الثلاثه من ناحيه التحديثات والنشاط وامور ثانيه ملهاش فايده من الاخير. وما تنسوش لايك واشتراك، خلينا نوصل 6 مليون مشترك يا راجل. اولا نبدو بلعبه اوسو اللي هو مطورها المطور الاسترالي اللي هو بيبي، مش مو بيبي لاعب ريال مدريد ولعب بورتو سابقا، لا بيبي اللي هو مطور استرالي مطور لعبه اوسو الاصلع هذاكايا. بيبي عمره 41 سنه، كان عمره 23 سنه وقت لما صنع اللعبه، وسنه نزول اللعبه هي 2007. لهذا بيبي هو اكبر مطور بيناتهم، واوسو هي اقدم لعبه بيناتهم، بس بيبي مش مهتم هلبا بتطوير لعبته، لهذا 80% مراحل والحاجات المليحه في اللعبه من صنع اللاعبين نفسهم. فبيبي حص الناس تعاونه، لكن مع هذا تحديث الليزر الاخير اللي نزل استغرق فيه 9 سنوات، تخيل بس. وانا نقول استغرق 7 سنوات في تحديث 2.2 انه هو اكثر مطور وكلب ومش عارف شنو. عندك بيبي معاه مطورين، معاه الناس يساعدوه يعاونوه، واستغرقوا في تحديث الليزر 9 سنوات، تخيل بس. اما كاسل كراشز لعبه مصممينها زوز مطورين اللي هم دان بالادين وتوم فولب، هم نفسهم هذوكم اللي شبكتهم كبيره اللي تشوفهم في شاشه التحميل بتاع اللعبه في البدايه، وهم مطورين امريكان بالمناسبه. صنعوا اللعبه في سنه 2008 وكانت في بدايتها في جهاز اكس بوكس 360، وكانت متوفره على خدمه اكس بوكس لايف اركيد. ولو ما يعرفش ان هي اكس بوكس لايف اركيد، هو نوع خاص من الالعاب اللي تراوح اسعار من $5 الى $20، واغلبيتهم العاب يعني اركيد كلاسيكيه، يعني العاب اللي ما اعرفش كيف نشرحهم، لكن زي ما تشوفوا قدامكم في اللعبه جوها كلاسيكي، سعرها من $5 الى $20. هذه هي ميزه اكس بوكس لايف اركيد. بعدها قرروا البنجلات الزوز انهم يديروا شركه صغيره، او هي شركه ذا بيموث، حتى انهم ينشروا اللعبه في اكثر من منصه. في سنه 2010 نزلت في بلاي ستيشن 3، وفي سنه 2012 نزلت على البي سي وويندوز وماك او اس، وفي 2019 نزلت على البلاي ستيشن 4. يعني من الاخير اللعبه مطورينها قريب 9 موظفين، ومع هذا اللعبه صار لها 9 سنوات ومن الان ما تحدثتش اللعبه. اخر تحديث نزل في اللعبه في 2015، يعني نفس فتره التاخير متاع لعبه اوسو. اللعبه اخر فتره نزل لها دي ال سي، لكن في النهايه دي ال سي قصدي يا ريتها في مودات لعب جديده، لا وكانها صيانه للعبه، جرافيك جديد وسكنات جديده وتغير لشكل الخريطه. اوكي دي ال سي مليح، قصدي من احسن الدي ال سيز اللي شبحته في ستيم، لكن يا كاسل كراشرز نبوا مود جديد، نبوا تطوير للمود الارينا. اللعبه الارينا بتاعها فيها قتالات ملاح، فنقترح من ذا بيموث الدجاجه السمينه هذه انهم على الاقل يحطوا كي نظام اونلاين كي قوي، يحطوا كي نظام كي رانكد في الارينا، على الاقل كي حاجه كي تحيي اللعبه الميته كي من جديد. اما جيومتري داش مطورها المعروف انها الاكثر في العالم، بس الصدمه ان روبتوب رغم انه مطور جيومتري داش بروحه انه يعتبر انشط واحد مقارنه ببيبي ومقارنه بذي بيموث. روبتوب عمره 37 سنه، هو اصغر من بيبي، ونزل جيومتري داش في اغسطس 2013، اي وقتها كان عمره 25 او 24 سنه كي جو هذا. وروبتوب اول ما نزل جيومتري داش على طول نزلت على اي او اس واندرويد، بس اخر سنه انه ينزلها في ستيم، ونزل جيومتري داش في ستيم في سنه 2014، وفي سنه 2015 نزلت على موبايلات اللي تشتغل بنظام ويندوز. هي بالمناسبه موبايلات نوكيا اللمس اللي ولا مره في حياتي شفت واحد يستعمل فيهم، لا في الشارع لا في الحوش لا اقارب. روبتوب اكثر تحديث اخر فيه اللي هو تحديث 2.2 استغرق فيه 7 سنوات، لكنه اقل مقارنه بكاسل كراشز واوسو، وهذه قائمه المطورين الالعاب الثلاثه. والان بنخشوا في موضوع ثاني، هو كم عدد التحديثات الاجمالي لكل لعبه. اولا نبدو مع بيبي، نزل لها بصراحه التحديثات في اللعبه ملخبطه وخاشه بعضها، وما نقدرش نعطيكم تسلسل للتحديثات، بس اللي نعرفه المعروف انه ننزل لها تحديث كبير ورهيب اللي هو تحديث الليزر، فيه ميكانيك جيم بلاي وجديد، وفي مود مولتي بلاير وحاجات تعرف خارقه. ونزل تحديث ثاني للليزر هو اضافات لنظام تصنيع المراحل في اللعبه، يعني
التعديل اللي كيف نظام تصنيع تاع المراحل. واما كاسل كراشرز نزلوا فيها 5 تحديثات. الاول نزل في 2012 ونزل فيه ميزه تغيير التحكم، وثاني تحديث نزل في اللعبه هي في نفس السنه 2012 لكن فرق 3 شهور وهي اصلاح جلitch الاكس بي الغبي. وثالث تحديث نزل في سنه 2013 وهي تحسين للانيميشن واصلاح جلitchات ثانيه زي جلitch الاكس بي حتى هو. ورابع تحديث نزل في 2014 هو تحسين الفريمات لاجهزه ضعيفه جدا، وصارت اللعبه تشتغل على كمبيوتر 1 جيجا رام والكمبيوترات القديمه من الاخير. واخر تحديث نزل في 2015 هو تحديث نزول مود باك اوف باربيريانز اللي هو بمثابه المزيج بين الشطرنج وايقاع بنفس الوقت. مود هلبة مليح. وبعد بيموث اعتقد انهم فلسوا افكار وما نزلوش الان تحديث، واللعبه صارت 9 سنوات بدون تحديث. واما جيومتري داش نزل لك قريب 15 تحديث، مش لازم نتكلموا عليهم لاني اتكلمت عليهم بالتفصيل في هذا الفيديو، امشي شوفوه. يعني باختصار روبتوب نزل تحديثات اكثر من بيموث واكثر من بيبي. تيم طلع في مطورين تعرف اكثر من روبتوب بدرجه تخوف. طبعا المشترك بين اوسو وجيومتري داش ان الزوز يعتبروا العاب ايقاع ولعبه تعتمد على الضغط والسباب، وكاسل كراشرز تعتبر لعبه قتال كلاسيكيه نوعا ما بلاتفورم، لكن المتشابه بينها وبين جيومتري داش هي الاوستات اللي ماخوذه من موقع نيو جراوندز زي اوس جامبر وسبيس بايرتس وذا شو وريس ار اون ذا وورد وقت لما تربح المرحله في كاسل كراشرز يشتغل لوست طوا. وبالمناسبه كل هذه الاوستات من صنع واتر فليم. واتر فليم معروف دار مرحله دار اغنيه تاع مرحله جامبر وتايم ماشين وجيومتريكال دومينيتور واكستيب وكليتر فانك والكترومانيك، ثلاث ارباع الاغاني في جيومتري داش من الاخير. اما اوسو ما لهاش علاقه بكاسل كراشرز، وجه الشبه الوحيد هو انهم مش عارف تحديثاتهم متاخره. والمشترك بين الثلاثي كلهم هو درجة التفاهة اللي عند المطورين وردودهم القوية. في كاسل كراشرز عنده أكثر نهاية اللعبة عشوائية شفتها في حياتي ومش مفهومة بكل. طبعا ما تخافوش ما حركتش عليكم النهاية، بس زي ما تشوفوا قدامكم حاجات عشوائية. وواحد في تويتر قال لي بيبي يا بيبي هيت بوكس الدائري في اللعبة هل هو شكله دائري ولا مربع؟ وهذا هو رده. قصدي تشين نشوف يا ذا جوست وذ ذا موست. وهذا واحد رد على تغريدة دروب توب وقت لما نزل جيومتري داش بعد 7 سنوات بدون نزول تحديث اللعبة، وقال له انت وين كنت وقت لما نزلت هذه التغريدة؟ رد عليه روتوب قال له يلا في الحوش. وبس هذه هي المقارنة بين الثلاثة الألعاب باختصار. أكبر مطور ألعاب فيهم هو توم فولب، مطور لعبة كاسل كراشرز وعمره 46 سنة. هو مش المطور الأساسي لكن هو تعاون مع الثاني نسيت شو اسمه دان مش عارف شنو المهم توم فولب واحد من مطورين لعبة كاسل كراشرز وعمره 46 سنة. واصغر مطور بيناتهم هو روبتوب وعمره 37 سنة. اكثر لعبة بيناتهم تاخرت في التحديثات هي كاسل كراشرز صار لها من 2015 ما تحدثتش. اكثر لعبة بيناتها فيها عدد مطورين هي كاسل كراشرز، ومع هذا اللعبة صار من 2015 ما تحدثتش. اقل لعبة بيناتهم فيها عدد مطورين هي جيومتري داش لان ما فيش غير روبتوب بس هو يطور فيها. اقدم لعبة بيناتهم هي اوسو نزلت سنة 2007، واجدد لعبة بيناتهم هي جيومتري داش نزلت في 2013. اكثر لعبة بيناتهم فيها عدد تنزيلات هي جيومتري داش، واقل لعبة بيناتها فيها عدد تنزيلات هي كاسل كراشرز، وعلى الارجح السبب لان ما فيهاش نسخة موبايل وهي اغلى لعبة بيناتهم حقها ب $8 ولا $7. وبس هذا كل شيء في الفيديو، شكرا على المشاهدة وتشاو.